شلونك بويا؟ شلون صحتك؟ شلون امورك؟ اقول لك بويا، راح اسوي مكالمة مشتركه، الولد يردون يسلمون عليك، اللاعبين مال المنتخب العراقي، ابراهيم بايش وهاي وياي ثواني، يريد يسلم عليك من خلال التليفون. هذا لاعب المنتخب وهذا رفع اسم العراق واسم شعب. ثواني ثواني، خليك وياي بويا. نتصل بابراهيم بايش هسه ونسوي مكالمة مشتركه. كابتن ابراهيم، كابتن ابراهيم، وياك عمك شيخ خالد، وياك عمك الامير يسلم عليك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، هلا شيخ. شلونك عمي؟ شلون صحتك؟ اخبارك؟ الله يخليك، الله يستر عليك. انا اتمنى لك الموفقيه والسعادة وطولة العمر، انت رفعت روسنا والله. الله يخليك، الله يخليك، دومك. اي والله، والنعم منك، والنعم منك. الله يخليك شيخ، الله. انت من الناس، اقول لك من الناس اللي يعتمد عليهم. ابراهيم، ابراهيم، هذا عمك الامير خالد الجبر يسلم سلامه الك. الكل الفريق. يوصل يوصل شيخنا، الله يخليك. اي والله، نقل تحياتي، نقل تحياتي. الله. يا حيدر. ها ها. انت عوضا عني، انت ابن اخوي. الله يحفظك. انت المعتمد مالي. الله يحفظك. انت الكل بالكلية. الله يحفظك. خول من قبلي. ممنون ممنون ممنون، ان شاء الله، ان شاء الله نروح ان شاء الله. الله يحفظك، الله يسلمك. جدا ممنون جداً. الله يحفظك ابوي، الله وياك. عليكم. شلونك شيخ حبيبي؟ شلون صحتك؟ يا هلا، شلونك؟ شلون صحتك؟ منو؟ حسن؟ حسن؟ اي، هذا حسن، حسن شيخ، هذا حسن قوقيه قوقيه. حسن، والنعم منه، حسن والنعم منه. طيب، رحم الله والديك. هذا رفعة راس، رفعة راس. رحم الله والديك، انت رفعت راس شيخ، انت رفعت. شلونك؟ شلون صحتك؟ شلون احوالك؟ الله يحفظك ويخليك شيخ، انت شلونك؟ اقول لك، واجهت للسيد القائد؟ واجهته؟ ايوه، واجهته. شلونه؟ زين زين، وياكم زين؟ قاعد يسلمك. هي الساعة عندك لو عند ذاك؟ لا، عندي عندي. عندك؟ اي، عندي. تستاهلها. إيه، تهانينا. لا، اقول لك لا تبيعها، لا تبيعها. لا شيخ، معلش. اي، خليها خليها، هاي بيدك هاي، خليها حرس حرس. الله يحفظك جناب الشيخ، احنا باسمك وباسم كل بني كعب، اولا نهني اولادنا هذولا، هم حسن عبد الكريم اللي هو قوقيه، وهم ابراهيم بايش، وهم مهدي هذا المشجع. اي، ابراهيم بايش، إيه. باسم العراق موفقين وجزاهم الله الف خير، وكانوا خير ممثلين عنا. اي والله، والنعم. الله يحفظ، الله يحفظكم، الله يحفظكم، في امان. هم، اقول لك، هم رفعت راس الكل العراق، مو بس الشعب. شيخ، انت رفعت راسنا شيخ حبيبي. اي والله، اي والله، اي الله والله. الله يحفظك. نعم. في امان الله، في امان الله. انا ممنون من يمك، ممنون واشكرك، ممنون. شيخ، لا، انا ممنون منك حبيبي. في امان الله. اي والله. حبيبي. في امان الله شيخ.